شنو هاي خرب؟ لك شو تسوي؟ ولك عرفتني؟ حقير. قاسم شفرة، عاونك عندك شغل ويا الحجي؟ نعم، اريد احكي ويا السايق هذا. ها. ايه. هذا الشخص هو سائق الحجي المفضل، اذا تريد شي احكي الي. ها صديق، اسمع ولك، ما نروح منا الا ناخذه. لا صدق، خاف مكرفه. شي يسموك وليدي؟ مجيد، مجيد دقة حجي. قالوا لي واجهت مشاكل. اي حجي، فلشوا سيارتي تكليش. اي شخص من عصابتك يتعرض لاي واحد منا راح ابوكم عصمته. شكرا لك حجي يعقوب، عد عيناك. اقول لك مجيد، من ترجع راح نحكي شو تسوي بعدها.